السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ هانيين بخير وعلى خير، الله يحفظكم. وراه كنغيب عليكم شي شويه، سمحوا لي. بلا مقدمه بلا والو، ندخلو direct. اليوم عندنا اغنية ديال الناس غيوان، اشجره ليك انت، اللي هي اغنية جميلة في مقام قناوي ولحن قناوي. نعزفوا منها واحد الطريف ونعرفوا المقام ديالها ونعرفوا كيفاش كتلعب. شجرة لك انت، شجرة لك انت، الناس غادية وتسالي، ما في المال عباد، الحنايل أصنعوا معطاوي فدا. عربي يا عربي، العربي وعلم حينو، ويلي يا ويلي ويلي شغلك فينو، ويلي يا ويلي وانت حقك فينو، ويلي يا ويلي حتى دمك فينو، أو حتى شغلك فينو، حتى ولفك فينو، حتى شغلك فينو، حتى دمك فينو. العربي يا العربي. المهم هذا واحد درنا واحد المقيطعات اللي غير طروفه باش نعرفوا كل بلاصة وكل لعب الطريقة ديالو، نعرفوا كيفاش كتلعب. نبداو على بركة الله، نبداو بالمقطع اللي هو قناوي ديال هذا، راه معروف ديال شالابا. هذا كنبداوها من هنا، sol la do ré، sol la do ré، وكنلعبوه يعني متناسق، وكنجاوبو في المي والصول والري والمي، المي والري. voilà هذا راه كيتلعب بواحد الطريقة، كنضرب جوج ضربه وحده هنا بجوجهم، يا يعني sol la do ré، وكنلعب mi sol mi وال ré، وال ré كنضربها بهاد الصبعين، كنجبدها بهاد. هذا هو اللي كتلقاو بعض القنوات يديروا ليها شابام زورو جنو ويا هذا ديك المقطع، غير هو عند الغيوان ضايفين عليه كلام اخر، واللحن تيبقى هو هو، والعزف كيبقى هو. يعني هاد ال morceau تيمشي فيه بزاف عديد من الابيات ديال الكلمات، ومني كيتقلب راه كيتقلب العربية العربي، راه كتبدا من la voilà la sol وال mi، ال sol وال mi وال ré، وكنمشي لل do وكنمشي لل ré الوسطانيه. Voilà. نرجع للاخرى عاوتاني. عربي وعلى محينو، عربي وعلى محينو، sol. قرب لكم شوية. عربي يا العربي، عربي وعلى محينو. voilà، ركز معايا مزيان وغادي تعرف. انت الا بغيتي تسهل على راسك غتقسمها، شوف الكلمة فين كتسالي وشوف انت النوطه فين غادي تسالي. عربي يا العربي، انا ساليت في ال mi، غيبقى لنا الكلمة الثانية اللي غادي نلعبها من الصول للمي للدو والري. العربي يا العربي، العربي وعلى حينو، العربي وعلى حينو. voilà، عندنا واحد المد كيخرج به المرحوم باكو اللي كيبدا من ال mi. شحال من واحد كيبغي يبداه ولكن ما تيعرفش البلاصة ديالو فين، وما كيعرفش علاش ما كيتماشاش مع الميزان، ولكن هو راه عنده واحد الطريقة. انا ندير عربي يا العربي، العربي وعلى محينو، ويلي يا ويلي حتى دمك خينو، حتى شغلك فينو، حتى ولفك ليحو، حتى سمعتي راه كنمشي لل mi وعاد كنغوت. هو تيبقى الكورال غادي وانا تندخل وسط الكورال. ملي كتدخل انت وسط الكورال بالكلام ديالك كتجيبها من ال mi، ملي كتسالي في البي في المقام في الميزان، كتسالي في الميزان وسط الكورال. هذا كورال كيبقى عربية حتى شغلك فينو، عربية حتى دمك خينو، عربية حتى ولفك ليحو، عربي وعلى محينو. voilà، هادو تيبقاو هذا دابا المقام وسميتو وطريقة العزف، ولكن فاش انت تتمكن منه كتسالي راه كتولي كتلعب ال rythme، يعني هو ماشي مخالف ولكن انت حر، كتبقى تبومبي وكتولي تلعب كما بغيتي. مثلا بحال ما كتولي انت كتلعب لعبك، انت ما خارجش على الميزان وما خارجش على الايقاع، ولكن كتولي السنتير كيولي كيهضر بزاف الطرق، كيولي كيهضر بزاف ديال الطرق، كل طريقه وكيفاش كل مرة وكيفاش كيتكلم السنتير. هادي ملي كتمكن وكتشد الاغنية وكتصر عليها مزيان كتولي كتلعب انت حر كيف ما بغيتي، كتولي كتلعب. وراكم غادي تسمعوا هذا كما قلنا ديال شلابه، راكم غتسمعوا اللعب مختلف ما بين عند المعلمين ديال القناوه، كله كيفاش كيقسموا وكله كيفاش كيلعب مع الميزان. كتولي انت حر كتلعب مع الميزان كيف ما بغيتي انت، يعني ما كتبقاش مقيد بالعباره اللي بغيت نقول لك، ما كتبقاش مقيد انت بواحد اللعب، كتولي انت حر لعب بالطريقة اللي بغيتي، غير هو كتحترم الميزان. راه ديما تنأكد لكم على الميزان، ديما تحترموه، ديما الميزان خصو يبقى محترم. يعني تقدر تلعب الاغنية اليوم بشكل وغدا تلعبها بشكل اخر وغدا تلعبها بشكل اخر، ولكن راه كلشي راه ما مفارقش، راه كلشي متبوع اللي مضبوط مع واحد الميزان وواحد العبار اللي هو غادي. فهذا هو الكلام اللي بغيت نقول لكم، وتحياتي لكم، وما تنساوش خوكم راه شوية وليت الا شجعتوني باللايكات وشجعتوني بالكومونتيرات وداكشي راه تنفرح تنقول الناس راه مهتمة، نزيد نكمل، راه الناس مهتمة. وتحياتي لكم والله يحفظكم اخوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وترينيو على هاد ال morceau.